البشري الاصل فيه الصحة والاستقامة، ده بند رقم 1. الجسم البشري الاصل فيه الصحة والاستقامة، وسيظل على هذه الوضعية ما دام لا يوجد اي مدخلات او مؤثرات خارجية عنيفة. وعليه فان الصيام الكامل عن اي مدخلات يحقق تماما هذه الوضعية، والتي لها حتمية الانتهاء مع كسر الصيام. مع اول مدخل لو قدرت تستمر على هذه الحالة فانت في حالة الجسد الذي لا يمرض. بيان رقم 2، كل مدخل للجسم يحمل ضررا كما انه يحمل النفع، وهو ابقاء هذا الجسم على قيد الحياة وتغذيته بما يلزم لبقائه فعالا عاملا. ما دام المدخل له فضلات تستقر في داخلك فهو له اضرار. فضلات تحتاج الى اخراج فهي الاضرار. يبقى الفضلات التي تحتاج الى اخراج ويحتاج الجسم الى التخلص منها فهي مضرة. فكده اي اكل حضرتك بتاكله، الاكل ده فيه يحمل الضرر كما انه يحمل النفع الذي هو ابقاء هذا الجسد على الحياة او نموه في حالة الاطفال. رقم 3، كل مدخل للجسم يعتبره الجسم كائن غريب، وبناء عليه الجسم البشري له ردة فعل، وردة الفعل دي حاجة من 3: يا تحسسي مناعي وده مساراته الليمفاوية، يا عصبي مركزي وده سموه جاد برين اكسس، يا اما هرموني غددي. هرموني ايه؟ غددي، يعني معوي طرفي او نخامي مركزي. ركز معايا، هرموني غددي 2، معوي طرفي اللي هو الانسولين والجلوكاجون والسيروتونين والجاسترين، دي هرمونات معويه، او نخامي مركزي اللي هو شغال بيتويتري لحد الجزريه. بيان رقم 4، معاناة الجسم يوميا وتكرارا واستمرارا في التعامل مع مدخلات صعبة الهضم، مما تؤدي الى انسدادات معوية متكررة وان كانت غير كاملة. ادي اول حاجة، يبقى مدخلات صعبة الهضم وانسدادات معوية متكررة وان كانت غير كاملة، او مخلفات مضرة من هضم غير كامل، او مدخلات تحمل مثيرات للجهاز العصبي والجهاز الهرموني والجهاز المناعي التحسسي، او مدخلات تحمل السموم الصريحة، بقايا مضادات حيوية، بقايا مخصبات ومنشطات وكيماويات واسمدة نيتروجينية، بقايا مبيدات حشرية اللي بنسميها ايه؟ البيستيسايد ريزيدوالز. يبقى ايه؟ يبقى معاناة الجسم في التعامل يوميا مع هذه المدخلات صعبة الهضم، مما تسبب انسدادات معوية متكررة وان كانت غير كاملة، مخلفات مضرة من عملية هضم غير كاملة، مثيرات لجهازك العصبي الهرموني المناعي التحسسي 3، او سموم صريحة زي بقايا المضادات الحيوية، بقايا المخصبات والمنشطات والملونات والكيماويات والاسمدة، بقايا المبيدات الحشرية. بيان رقم 5، تمثل هذه المعاناة في ضغط مستمر على جسم يقاوم باستمرار، فهذا يؤدي الى اعراض جسدية ونفسية متواترة مترابطة الحدوث مع تباعد العلاقة، مما ادى الى تسميتها بالمتلازمات. وتباعد السببية في هذه العلاقات ادى الى عدم وضبابية التشخيص. تزيد المعاناة لتحول هذه الاعراض وانجرافها نتيجة التفاعل بين المواد الكيميائية المدخلة من سموم مدخلة الى جانب مدخلات الدواء المصاحبة. تاني، يبقى تزيد المعاناة لتحول الاعراض وانجرافها نتيجة التفاعل بين المواد الكيميائية المدخلة من سموم في الطعام الى جانب المدخلات الدوائية المصاحبة
مما يؤدي الى تفاقم الاعراض. المقصود منه ايه؟ عشوائيه حدوث. يعني ايه عشوائيه حدوث؟ يعني انت عندك تسمم من حاجه وخدت دواء لعرض اصلا انت ما بتشتكيش منه، فالدواء الضغط النبلت مع دواء مع التسمم عملوا رياكشن، دراج انتر اكشن، وانت قاعد في البلال، مما يؤدي الى تفاقم الاعراض واختلاط اعراض وامراض تتوافق مع في مجموعات. يعني دي مجموعه بقى ايه؟ الفايبروميالجي، عارف الفايبروميالجي بتاع دكتور الروماتيزيوم، وهنا مجموعه الضغط، وهنا مجموعه السكر، وهنا مجموعه امراض المناعه، وهنا مجموعه السرطان. انت التقسيمه بتبقى كده. فانا عشوائيه مع ارقام مهوله بقى من رقم 6. مع اختلاف العرض واسم المرض لابد ان يصاحبه خلل مزمن، وده من ضمن الشروط في الجهاز الهضمي حتى لو كانت بدايه الشكوى في عمر الطفوله، مع وجود مثبطات الحموضه التي طرحت في الاسواق يعني في حدود 20 عاما. من 2005 اطرحت اسواق البي بي ايز بدءا من الكنترولات الجاد فادر واللي جاي وراه، لا يجب اهمالها. ومع وجود تطور للمرض وظهور السرطانات لا يجب تجاهل دور مثبطات الحموضه في ظهور هذه الاعراض. رقم 7 دائره علاج ما ليس هو السبب: نغزه في الصدر، زغلله في العين، نشفان في الريق، ألم الكلية، كثرة التبول وإرجاعها لفتح حجاب حاجز، لارتفاع كوليسترول، لارتفاع دهون ثلاثية، لوجود اليوريك أسيد، للتخاريف المتفق عليها. أنا بحب أسميها التخاريف إيه؟ متفق عليها، لأن إحنا المنشقين، إحنا الشطار بتوع علي الزيبق. بقى رقم 8 تغير الشواهد التحليلية اللي هي الكلينيكال لابوراتوري والانفستيجيشنز، اللابس اللابوراتوري. تغير الشواهد التحليليه والمستجدات المعمليه اللي هي الفايندنجز، يعني دلاله على تغير استراتيجيه الجسم في حاله الضغط والاستفزاز المزمن، ولا يوجد اي دليل قطعي على انها سبب لما يصاحب الحالة من أعراض أو تغيرات. السبب هو الذي بإزالته تنتهي المشكلة أو ينتهي العرض. يبقى تاني، يبقى تغير الشواهد التحليلية والمستجدات المعملية زي ارتفاع السكر أو اليوريا أو الكرياتينين أو اليوريك أسيد دلالة على تغيير استراتيجية الجسم في حالة الضغط والاستفزاز المزمن، ولا يوجد اي دليل قطعي على انها سبب لما يصاحب الحالة من اعراض او تغيرات. السبب للمعلومية هو الذي بازالته تنتهي الظاهرة او تنتهي المشكلة او ينتهي العرض. الانسولين اللي باخده والسكر بيعلى يبقى معنى كده ان السكر مش عالي عشان الانسولين ناقص. تاني، يبقى الانسولين اللي باخده عشان اوطي السكر والسكر ما بيوطاش بيعلى، يبقى السكر ما كانش عالي عشان الانسولين واطي. نقطة. الانسولين اللي بديه وبيوطي السكر وما يحسنش الانتصاب، يبقى السكر مش هو سبب الارتخاء. الارتجاع بتاع فتح الحجاب الحاجز، ادي الفتح اتعالج والارتجاع زي ما هو. الارتجاع بسبب الجرثومة، ادي الجرثومة خدنا الدواء والارتجاع زي ما هو. رقم 9 الاستدلال بالشواهد المعملية زي السكر والاسيتون، الاتش دي ال والال دي ال، اليوريا والكرياتينين، المعادن والسوائل المعدنية الموصلة للكهرباء للالكترولايتس، صوديوم وبوتاسيوم وكلورايد، وربطه بطبيعة الأكل المباشرة سطحية وخاصة وخاطئة بالكلية. يعني نرجع تاني رقم 9،
الاستدلال بالشواهد المعمليه زي السكر والاسيتون والاتش دي ال والال دي ال واليوريا والكرياتينين والمعادن والسوائل المعدنيه وربط طبيعه الاكل طبيعه كلام غلط خاطئ 100%. ليه؟ لان هذه الشواهد تتساوى في كل انواع الثدييات الكائنات البياضة صاحبة الكبد. يعني التمساح عنده كبدة والفرخة عندها كبدة، والثدييات البقرة اللي بتاكل عشب والنمر اللي بياكل لحمة وبيشرب دم، كل دول عندهم سكر واسيتون واتش دي ال وال دي ال ويوريا وكرياتينين، حتى الفار. يبقى الثدييات والبياضات اللي هي بتبيض الطيور والفراخ والتمساح اللي عنده كبد لازم يكون عنده اللي قلته اتش دي ال ال دي ال اسيتون وسكر يوريا وكريات. هو طبيعه ربنا خلقه كده، الكبد يصنع الحاجات دي، الكبد يصنع الحاجات دي. يبقى كل اكلات العشب واكلات اللحوم واكلات الاثنين كل ما هو ذات كبد، الحمامه والفرخه والتمساح كل دول عندهم اسيتون وعندهم يوريا وعندهم كرياتينين وعندهم سكر. خلاص. والقرد بالمناسبه عشان احب القرد قوي، ارتفاع وانخفاض هذه القيم عن معدلات وجودها معتاده له علاقه اصيله بتغير حاله الجسم تفاعلا عصبيا هرمونيا مناعيا تحسسيا مهما كانت نوعيه المدخلات. يبقى معنى كده ان مش اكل فيه سكر فعلى السكر، اكل فيه بروتين فعلى اليوريك اسيد. غلط، كلام غلط. ارتفاع وانخفاض هذه القيم الاستدلاليه عن معدلات رصدها المعتاده علاقته الاصيله بتغير حاله الجسم تفاعلا عصبيا هرمونيا او مناعيا تحسسيا مهما كانت نوعيه المدخلات. يبقى معنى كده ان انا ككائن بطه برجل بطه اتساوى انا والنمر اكل اللحم واشارب الدم. فهمت حاجات؟ انا راجل بطه برجل بطه سويت بالنمر اكل اللحم وشارب الدم. احنا الاثنين عندك كرياتين وانا عندي كرياتين، عندك يوريا انا عندي يوريا، عندك سكر واسيتون انا عندي سكر واسيتون. يا باشا مهما كان اكلك ما انت جسمك هيرد بناء على استراتيجيه. الاستراتيجيه دي سببها ان انت حطيته في ستريس، الستريس ده انا هرد عليه بالطريقه الفلانيه. فهمت حاجه ولا لا؟ رقم 10 والاخيره في البيان، قدره الجسم على التعافي والتشافي احلالا واستبدالا، تصنيعا وتخليقا، تصديا ومنعا، تشكيلا وتفريقا، متكامله متناسقه غير متناهيه الا بالموت. صحتك نسبيا تساوي قدرتك على تجنب المدخلات السامه. 0 مدخلات، صحه لا نهائيه. وده كان اخر حاجه في البيان. البيان من 10 بنود ومضيت عليه في الاخر منهج حياه. زيرو دواء. انا كلامي اي مين ات كلها. زيرو دواء. انا ماليش مصلحه، انت صحتك بين ايديك. انا خلصت كلامي.